السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كاينة عندنا واحد الشقة في هاد العمارة، هي اللي بقات cinquième étage، جاية cinquième étage، جاية على الشارع الرئيسي طنجة البالية، عمارة ديال السباعي الغنية على التعريف. ال retrait في ال cinquième فيه 109 ديال المترو. كاين ascenseur، هادو دروج، دروج تبارك الله متسعين. الشقة كتجي في ال cinquième étage. غادي نطلعو ان شاء الله ونعطيكم التفاصيل. l'appartement هي هادي. كاينه عندنا هاد الصالون، هذا الصالة، عنده جوج ديال النوافذ. هاد الثانية عنده إطلالة على الشارع الرئيسي المؤدي إلى طريق تطوان على اليمين، وعلى اليسار مؤدي إلى بلايا. كنمشيو في هذا ال couloir هذا كنلقاو هاد ال chambre، première chambre، وهذا يعني حتى هو كذلك عنده اطلال على تيراسه تبارك الله كبيره، عندها منظر مزيان. تمشيو couloir تلقاو البيت، غرفة النوم الثانية. غرفة النوم الثانية هي هادي، بلاكار ديالها وهذا، وعندها مخرج هنا، تيراسة تبارك الله، تيراسة كبيرة وعندها منظر. تنخرجو من البيت الثانية، غرفة النوم الثانية، تندخلو لغرفة النوم الثالثة هي هادي. كما كتشوفو هي كذلك عندها إطلالة. هنا كاين عندنا حمام، غيبان لكم في الصورة. بالنسبة ل lavabo، les sanitaires ما راكبينش، هادو الشركة كتخليهم هما الاخرين باش يعني ما يتكرفصوش بالغبرة الى اخره. اي حاجة مازال هنايا، هادو les petites retouches كتفينيهم الشركة، كتسلمهم لك يعني في غضون واحد الاسبوع على من يعني تتكاتب، تخرج شهادة الملكية، كتكون l'appartement واجدة. كاينه هنايا تيراسه تبارك الله كما كتشوفوا، تبارك الله تيراسه كبيرة لهنا حتى الاخر ديال l'appartement. المهم جاية على الطول، فيها 109 ديال المترو. الثمن ديال البيع اللي كتبيع به الشركة 7800. كما كتشوفوا عندها اطلالة هنايا. الشارع هذا رئيسي، الشارع اللي en face اللي كتوقف فيه، اللي فيه الترامبيه رئيسي، تيأدي على اليمين طريق تطوان، على اليسار البلايا، اوتيل طريق الغندوري، اتجاه المالاباطا.